الفرس والروم، وأصبحت دولة الإسلام هي أقوى دولة على سطح الأرض في ذلك الوقت. القصة دي استمرت أكثر من 1000 سنة. هي اتكونت في 40-50 سنة، إنما استمرت أكثر من 1000 سنة. في الوسط مثلا لما حصلت حرب التتار، غزو التتار لمناطقنا، الخلافة سقطت في بغداد، إنما كانوا المسلمين بيحكموا ونظم الحياة محكومة بالشريعة وبالنظام الإسلامي في مصر وفي الشام وفي بلاد كثيرة. فلموا نفسهم وجهزوا الجيش وطلع قطز وهدموا التتار وانتصروا على التتار وقعدوا الخلافة. فطبيعي لما نفقد الخلافة، إنما الدويلات الإسلامية موجودة، هتسعى لإيه؟ لاستعادة الخلافة أو توحيد جهودهم أو وجود شكل بيربطهم بطريقة أو بأخرى. فتجاوزنا الأزمة دي. إنما في القرن اللي فات في مطلعه، مع آخر خلافة للمسلمين ممثلة في حكم العثمانيين، فقدنا الأول درجة الأستاذية. كانت دولة الخلافة موجودة، إنما بنا ضعاف. وبدأت تظهر دول أخرى بقى، كانت النهضة الأوروبية والنهضة الغربية بدأت تظهر، وبالتالي بدأ يكون هناك من هو أقوى مني. ما نقدرش نقول إحنا بقى أساتذة الدنيا، لا، العملية قلت شوية. وبعدين سقطت الخلافة نفسها. ولما سقطت الخلافة كان ممكن برضه لو زي فترة التتار موجودة الحكومات والنظم الإسلامية تتجمع وتعمل دولة إسلام عالمية ثانية. إنما اللي حصل إنه قبيل سقوط الخلافة ومع سقوط الخلافة وبعد سقوط الخلافة تعرضت دويلات العالم الإسلامي إلى عملية احتلال مبرمج وممنهج من الدولة الغربية الناشئة. فجم الإنجليز مصر وراحوا الهند وخدوا فلسطين، والفرنساويين خدوا معظم ما بقي من الشام، والفرنساويين خدوا تونس والجزائر والمغرب، والطلاينة راحوا ليبيا، والهولنديين راحوا اندونيسيا. فبدأت كل دول العالم الإسلامي تتاخد، وبدأوا يجيبوا لنا حكام الاسم مسلمين، محدش بيكفروا ولا يقول عليهم حاجة. إنما لما نقول إحنا حكم إسلامي في مصر ما نقصدش الجانب السياسي بس، وإنما يبقى مقصود إن كل أنظمة الحياة بتعتمد المرجعية الإسلامية. فالاقتصاد مبني على مرجعية إسلامية، النظام القضائي مبني على أساس الإسلام، النظام السياسي، النظام الاجتماعي، النظام التعليمي، كل الأنظمة. فهؤلاء الحكام عملوا إيه؟ بدأوا يعملوا إبدال أو إحلال للأنظمة الإسلامية بالتدريج بنظم علمانية. فجينا في مصر كان عندنا نظام قانوني وقضائي بيعتمد على المحاكم الشرعية. فقالوا لا، احنا هنعمل المحاكم الشرعية ازاي وفي خواجات وفي مصريين دلوقتي؟ طب خلينا نستخدم محاكم جديدة. بعد شوية قالوا طيب المصريين لما يختلفوا مع الانجليز من اللي يحكم، فعملوا المحاكم المختلطة. بعد شوية بقت المختلطة ده هي الأصل، وما عادتش المحاكم الشرعية أو القضاء الشرعي أو القانون المرتبط بالمنهج الإسلامي إلا فيما يتعلق بالأحوال الشخصية، وأشياء قليلة متناثرة في القانون المدني والجنائي. إنما الشكل العام بقى خلاص بقينا ماشيين بطريق تاني. الاقتصاد، ما كانتش مصر تعرف البنوك الربوية ولا تعرف نظام الربا ولا تعرف النظام الغربي في إدارة الاقتصاد. فبدأوا يشيلوا النظم التقليدية ويحطوا هذه النظم. فمرة في 2 في 3 في 4 في 5 تم استبدال كل الأنظمة المبنية على الأساس الإسلامي وجابوا لنا نظم غربية. وبالتالي ما أقدرش أقول إن نظام الحكم أو الحياة في مصر أو في أي دولة نظام إسلامي، لأن العبرة ليست بمسمى الرئيس أو الملك، ولكن العبرة بالأنظمة دي موجودة ومطبقة ولا لا. فالحكام هم شالوا لنا كل الأنظمة وجابوا نظم علمانية، مرة من الاتحاد السوفيتي ومرة من الدول الغربية، إنما في الآخر كلها نظم علمانية. فأصبح نظم الحكم اللي موجودة أو نظم الحياة اللي موجودة عليها حياة المصريين أو غيرهم من الدول اللي حوالينا نظم علمانية. وبالتالي لا بقى عندنا أستاذية ولا دولة إسلام عالمية ولا عندنا دولة إسلام على مستوى البلاد اللي موجودة، وبقى المجتمع موجود صدره مكشوف للعلمانيين بيطبقوا عليه أنظمتهم. فضل الإسلام في جزء العقائد والعبادات، الأمر اللي هو متعلق بعلاقة الإنسان بربنا سبحانه وتعالى، إنما جملة الأمور اللي بتنظم الحياة بقى كلها نظم جاية من الشرق ومن الغرب ومفيش فيها حاجة من الإسلام. وبالتالي أصبحنا لأول مرة في تاريخنا كمسلمين دين لا توجد دولة تحميه. مفيش حد بيحافظ على بيضة الدين أو حوزة الدين.
سيدنا عمر بيقول لا دين بلا جماعه، لا جماعه بلا امام، ولا ما عادش خلاص الامام موجود. الحاكم اللي موجود بقى بيدافع ويتبنى نظم اخرى. ما بيتكلمش بقى خلاص عن الاسلام في خارج دايره العلاقه بين الانسان وربنا سبحانه وتعالى وبعض الامور الاسلاميه البسيطه. انما النظام الاقتصادي اللي موجود في اي دول دلوقتي ده نظام ماشي على نهج الغرب والراسمالي. وفي فتره من الفترات كان نظام الاشتراك. نظام التعليم دلوقتي بنتكلم على مناهج جايه من الشرق ومن الغرب، وده امريكاني وده كندي وده انجليزي. النظام القانوني مبني على قانون وضع جزء كبير منه مستلهم من القانون الفرنسي. وبالتالي تم استبدال الامور المنظمه للحياه بامور علمانيه. ومبقاش في دوله، مبقاش في مجموعه، مبقاش في مؤسسه، مبقاش في جهه بتتكلم على التمكين لدين الله، على جعل الاسلام مرجعيه لنظم الحياه. ده ما عادش موجود. يبقى احنا دلوقتي يا اخوانا في الفرد وشغالين فيه، والبيت وشغالين فيه، والمجتمع وشغالين فيه. وبين يدي مرحله الحكومه، مش مقصود بكلمه بين يدي مرحله الحكومه ان احنا اللي عايزين الحكومه، لا، احنا بنتكلم على ازاي الاسلام يكون مرجعيه للحياه. وان المرجعيه موجوده في اجزاء من حياه الناس في المجتمع، انما ما هيش مرجعيه معتمده دلوقتي للحكومات اللي موجوده في دول العالم العربي والاسلامي في معظم الاحوال. طبعا ده لما حصل في مطلع القرن اللي فات حصل ردود فعل من بعض الاسلاميين اللي موجودين. فالامام محمد عبده قال ان الحل يكمن في اصلاح التعليم الديني. يعني المشكله اللي حصلت دي والفراغ اللي حصل ده اول خطوه في علاجه انه يصلح التعليم الديني. الشيخ محمد بن عبد الوهاب في السعوديه او في الحجاز قال انه الحل يكمن في احياء السنن المتعلقه بالعقيده ومحاربه البدع الخاصه بالمجال ده. الشيخ محمود السبكي مؤسس الجماعه الشرعيه في مصر قال ان الحل يكمن في محاربه البدع المتعلقه بالعبادات. الثلوثيه في ليبيا او المهدويه في السودان قالوا الحل يكمن في تحرير الوطن من المحتل. فظهرت اراء وظهرت مدارس وافكار للتعامل مع هذا الواقع الجديد. ولكن لم ينتبه احد منهم الى ان الحاله قد تغيرت. لان يا امام محمد يا عبده مع تقديرنا الكامل لك عليه رحمه الله، مين اللي هيصلح التعليم الديني؟ وخلاص ما فيش دوله. الدوله اللي موجوده بتتبنى التعليم الثاني، مش بتتبنى التعليم الديني عشان تصلح التعليم الديني. مين اللي هيصلح؟ مين اللي هيحارب البدع؟ مين اللي هيحيي السنن؟ خلاص لم يعد هناك سلطان يحافظ على الاسلام او يجعل من الاسلام او حكومه تجعل من الاسلام مرجعيه ليهم. وبالتالي لم تكن هذه الحلول ناجزه او فعاله ولم يترتب عليها شيء. اول من انتبه الى ان الحال قد تغيرت فيما نعلم هو الامام البنا عليه رحمه الله. انه انتبه ان الحال اتغيرت، ان ما عادش فيه للمسلمين حكم، ما عادش فيه سلطه تحمي الدين ولا تتخذ من الاسلام مرجعيه. فنظر في تاريخ المسلمين عشان يلاقي حاله مماثله ويشوف الحل ايه، فلم يجد طوال تاريخ المسلمين حاله مماثله لما نحن فيه. لانه حتى لما سقطت الخلافه في مرحله التتار كان في المسلمين في مصر وفي الشام فرتبوا نفسهم وطلعوا ورجعوا الخلافه بعد كده. انما دلوقتي ما فيش بقى حكومات اسلاميه على مستوى البلاد كلها، وهذا لا يعني تكفير احد. احنا بنتكلم عن حكم الاسلام بمعنى وجود الاسلام كمرجعيه لنظم الحياه المختلفه. فانتبه الامام البنا الى اننا قدام حاله جديده. لاول مره في تاريخنا ما نبقى من غير سلطه، من غير دوله، من غير حكم، يتبنى الاسلام كمرجعيه. فلما نظر في تاريخ المسلمين ما لقاش حاله الا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. لانه النبي لما نزل الوحي عليه ما كانش للمسلمين دوله. وبالتالي نظر في كيف فعل النبي صلى الله عليه وسلم وكيف اقام الدين، فوجد انه كون جماعه، وانه بدا بالفرد ثم البيت ثم المجتمع ثم الحكومه ثم دوله الاسلام العالميه، واكمل الخلفاء من بعده مرحله الاستاذيه او استكمال الدوله والاستاذيه. فاول من انتبه لتغير الحال هو الامام البنا، ورجع لمنهج سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، لانه في تاريخ المسلمين كله اكثر من 1200 سنه ما لقاش حاجه زي كده الا في عهد النبي. فاستخلص طريقه النبي محمد صلى الله عليه وسلم في اقامه الدين، في جعل الدين مرجعيه على مستوى الفرد والبيت والمجتمع والحكومه والعالم والاستاذيه.
فأتى إلينا بهذا المنهج، وبدأ رضي الله عنه أنه هو نفسه يطبق هذا الكلام، وكون الجماعة كما تعلمون جميعا. يبقى إذن يا إخواننا، المقدمة الأولى أنا كنت عايز أوصل لحضراتكم أو أذكر حضراتكم فيها بحاجتين. الثوابت بتاعتنا اللي هي مش معروضة للتطوير أو المناقشة أو التفكير أو التغيير. والنقطة الثانية، واقعنا احنا فين دلوقتي من هذه الأهداف. أننا الآن مستمرين في البيت، في الفرد والبيت وفي المجتمع، وبين يدي مرحلة الحكم بعد ذلك أو الحكومة، وليس شرطا أن يكون لنا، ولكن المهم احنا بنتكلم على مرحلة، ما بنتكلمش على من سيحكم على وجه التحديد. فدي المقدمة الأولى اللي اتكلمنا فيها عن الثوابت وطبيعة المرحلة اللي احنا بنمشي. المقدمة الثانية مسألة المرجعية الإسلامية. هو أي إنسان بينظم حياته لازم له من مرجعية؟ ولا المسألة احنا مزودينها شوية؟ لا طبعا لازم له من مرجعية. لأنه مفيش إنسان في الدنيا ما بينظمش حياته إلا بمرجعية. يعني عنده عقيدة، عنده فكرة، عنده ثقافة، عنده رؤية موجودة عنده. فالجماعة مثلا بتوع حزب التجمع مؤمنين بالفكر الماركسي والفكر الاشتراكي، فدي المرجعية الأساسية لنظرتهم لإصلاح مصر والتنظيم حياتهم هم كأفراد. واخد الخط الليبرالي، فدي المرجعية الفكرية بتاعته، عايز يخلينا نموذج لمجتمع رأسمالي ليبرالي. فما فيش حد بينظم حياته ولا بيشتغل من غير مرجعية، لا على مستوى الفرد ولا البيت ولا المجتمع ولا الحكومة. إنما باستمرار حتى لو كانت هذه المرجعية خليط من مجموعة أفكار، هو في الآخر عنده مرجعية بيشتغل عليها، بينظم حياته على أساسها. فبس ممكن تبقى فكرة واحدة، ممكن تبقى خليط بين فكرتين، ممكن تبقى خليط بين 100 فكرة هو حر. إنما مفيش حاجة في الدنيا إن واحد عايش كده، مفيش حاجة بتحكمه، مفيش حاجة بتأثر في قراراته، مفيش حاجة بتساعده في تحديد اختياراته، هينظم حياته إزاي؟ فأنا النهارده كإنسان مسلم لما بيجي عندي ولد أو بنت وأسمي عبد الله أو عبد الرحمن، ده جزء من مرجعيتي، لأن أنا فاهم إن الإسلام بيفضل اسم عبد الله أو عبد الرحمن وفي بعض الأحاديث، فإذا دي حاجة موجودة في دماغي وأنا باخد هذا القرار البسيط. إنما أنا ما باخدش القرار ده بشكل عشوائي. في ناس بتاخده بشكل عشوائي، في ناس بتسمي الأسامي من غير المرجعية، بس أكيد هتلاقي مرجعية. إزاي؟ ممكن أبقاش فاهم الأصل الإسلامي، بس تقول والله ده الاسم الموضة الأيام دي هو الاسم ده، فيبقى مرجعيته الموضة، يعني الثقافة بتاعته اللي بتحدد الموضوع ما يتكسر الناس عليه أو يجمع الناس عليه. فاللي أنا عايز بس أكده إن مفيش حد في الدنيا بيشتغل من غير مرجعية. ممكن تبقى مرجعية ممنهجة منظمة واضحة، ممكن تبقى معمولة بشكل عشوائي أو متلخبط، إنما أي إنسان في الدنيا عنده ثقافة، عنده رؤية، عنده عقيدة، عنده حاجة في دماغه بتخليه مسؤول عن اختياراته وتصرفاته الموجودة بشكل أو بآخر. إحنا كمسلمين إيماننا بدين ربنا سبحانه وتعالى واتباعنا له يتطلب منا بالضرورة والوجوب إنه الإسلام يبقى مرجعيتنا الوحيدة. مسألة ما فيش فيها مجال للخلاف. الغرب تجربته مع المسيحية مختلفة، فهم بيحصروا الدين في مسألة العلاقة بين الفرد وربنا سبحانه وتعالى. إنما احنا فاهمين الإسلام وعارفين وضعه، المسألة مختلفة تماما. الإسلام نظام شامل للحياة زي ما هنشوف بعد شوية. وبالتالي احنا لما نقول الإسلام مرجعية يبقى كنظام شامل، مش بس الجزئية الخاصة بعلاقة الإنسان بربنا سبحانه وتعالى، رغم أهميتها. بس الموضوع أوسع وأكبر من كده بكتير. ومش منطقي إن يطلع أي إنسان في مصر أو في غير مصر يرفض إن أنا يبقى لي مرجعية بختارها وهو حر في اختيار مرجعيته. يعني أبسط حقوق الإنسان حتى بغض النظر عن وجهة نظر الإسلام أو الأديان كلها، الطبيعي إنه هو له حق في إنه يتخذ مرجعية، فأنا برضه ليا نفس الحق. إنما يقعد يقول لي أصل السياسة مدنس والإسلام مقدس فما تدخلش المقدس في المدنس، ويقعدوا يستخدموا مصطلحات كده، أو ما تخلطش الدين بالسياسة أو إلى خلافه. هو حر في قناعاته وهو حر في مرجعيته، بس حق عليه إنه يسيبنا نختار المرجعية اللي أنا مؤمن بيها ومقتنع بيها. وبالتالي مش عايزين أي إنسان مسلم يشعر بالضعف أو بأنه هو في موقف مطلوب منه الدفاع أمام أي إنسان، لأنه
يناظر عن موقف الاديان، انا حق الطبيعي كانسان ان اختار مرجعيتي زي ما هو اختار مرجعيتي. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله الحمد. الله اكبر ولله الحمد. انما ايه المقصود اكثر شويه بالمرجعيه الاسلاميه؟ لان بعض الاخوه احيانا بحس ان هم واخدين الموضوع من مدخل عاطفي او موضع اجمالي من غير ما يفهموا تفاصيله. وساعات الاقي بعض الشباب وبعض الاخوان جايين بيكلموني عن تجارب حصلت في بعض الدول الاخرى، بيقول لي احنا ما نعملش التجربه الفلانيه، دون ان يدرك انه يفهم بشكل واضح ان ممكن التجربه دي كلها مبنيه على النموذج الغربي مش على النموذج الاسلامي. يعني مهاتير محمد نجح في انه يحقق نهضه في ماليزيا، وممكن يكون استخدم بعض عواطف المسلمين في تحفيزهم للعمل والنهضه هناك. انما النموذج كله مبني على اساس الراسمالي مش مبني على اساس النظام الاسلامي. فانا ممكن ابص للنموذج الماليزي، النموذج التركي، لاي نموذج واستفيد منه، ما احناش قابلينه ما عندناش مانع، بس ابقى فاهم هو ده نموذج اسلامي حقيقي ولا لا. فالاسلام يا اخواننا كنظام للحياه نقدر نميز فيه بين 3 مجموعات من الامور. المجموعه الاولى مجموعه الامور اللي بتنظم العلاقه بين الانسان وبين ربنا سبحانه وتعالى. عقيدته وعبادته. ربنا سبحانه وتعالى هو اللي خلقنا، وهو اللي عرفنا بنفسه من خلال الرسل والرسالات والوحي، وهو اللي عرفنا باسماء وصفاته وقدراته وكل شيء، وبالتالي هو الوحيد اللي من حقه يحط لنا ازاي نعرفه وازاي نعبده. ولذلك مش هنجد في هذه المجموعه مجال للاختلاف ولا للاجتهاد بدرجه كبيره. حاجات بسيطه جدا جدا جدا. اختلف في قدر مسح الراس، في وضع الايد اثناء الصلاه، في تفاصيل بسيطه، في عدد ركعات السنه القبليه السنه البعديه، انما الفروض العبادات الصيام الزكاه الحج لا نجد فيها اختلاف. الخلافات اللي موجوده بين المشايخ والفقهاء قليله جدا وتناقش الشكل اكثر من انها تناقش الموضوع. ودي موجوده عندنا وعند كل اهل الكتاب مع اختلاف في التفاصيل. المجموعه الثانيه مجموعه من القواعد اللي بتضمن الحد الادنى لاستقرار الحياه الاجتماعيه. احنا بننظم حياتنا ونعمل مجتمع عايشين. فيقول لك ممنوع الزنا عشان يحافظ على الاعراض ويمنع اختلاط الانسان. يقول لك ممنوع الكذب عشان حق الجماعه البشريه في تداول معلومات صحيحه. يقول لك ممنوع السرقه عشان يحافظ على حقنا في حمايه المال الخاص والعام. مجموعه قواعد بتمثل الحد الادنى الضروري من غيرها الحياه البشريه ما تستقيمش. ودي برضه موجوده عندنا وعلى الكتاب مع اختلاف التفاصيل. المجموعتين دول بيغطوا جزء قليل من حياه الانسان من الناحيه الزمنيه مش من ناحيه الاهميه. الجزء الاكبر في تنظيم حياتنا ازاي هنقيم حياتنا السياسيه، حياتنا الاقتصاديه، حياتنا الاجتماعيه، علاقتنا بالدول الاخرى، نظامنا التعليمي والتربوي، نظامنا العسكري، كل الانظمه بتاعتنا دي هنعملها ازاي؟ هنجد ان الاسلام نتيجه ان ده دين رساله خاتم والدنيا هيحصل فيها تعديلات وتطورات كثيره، فاكتفى بوضع مجموعه من القواعد الكليه عشان احنا نصمم الانظمه على اساسها. فلما نيجي مثلا في النظام السياسي هنجد مثلا قاعده زي قاعده الشورى وامرهم شورى، هنجد قاعده زي قاعده العدل، هنجد قاعده زي قاعده الحريه، في مجموعه من القواعد الكليه. لما نيجي نصمم نظام سياسي يحكمنا مين اللي هيعمل الكلام ده؟ عالم السياسه المسلم، عالم السياسه اللي عنده درايه بعلم السياسه ودرايه بالعلوم الشرعيه الاسلاميه. هيبدا يجتهد ويصمم لنا نظام لاداره شؤون البلاد من الناحيه السياسيه. هيصمم على اساس ايه؟ اول حاجه على اساس القواعد الكليه. لازم يراعي الشورى والعدل والحريه وباقي القواعد. وقد يجد عدد من الامور التفصيليه اللي بتحدد بعض الصفات الخاصه بالحاكم مثلا. فيبدا برضه يحطها في اعتباره وهو بيحط النظام. وهيشوف الواقع اللي احنا عايشينه والزمان اللي احنا عايشين فيه. وهيشوف تجارب المسلمين من عهد سيدنا النبي لغايه دلوقتي اداروا شؤونهم ازاي. وهيشوف تجارب البشريه بصفه عامه. وفي ضوء الكلام ده كله هيصمم لنا نظام.
لما يجي واحد يصمم نظام ويبتعد ويحط، لو كان الاستاذ البحيري هيصمم نظام وخيرت والمهندس تلاقي كل واحد يعمل نظام، ممكن الثلاثه يبقوا قريبين من بعض، ممكن يبقوا مختلفين عن بعض شويه. مين اللي هيختار لنا نظام منهم؟ الامه، الجمعيه العموميه، الشعب، الناس. ولذلك احنا لما بنقول ان الامه هي مصدر السلطه التشريعيه ما بنقولش كلام غلط. لانه النظام اللي هيتشرع ويتحط في قوانين، عندنا قواعد كليه عايزه تصميم تفصيلي واجتهاد في كل عصر. انا ما اقدرش اجيب نظام سيدنا عمر الخطاب في اداره الدوله على عهده واقول ده ملزم للمسلمين دلوقتي، ولا حد عمره قال كده، مش انا بس. ولا اي نظام اقتصادي ولا انما اجيب القواعد الكليه واشوف الواقع النهارده فيه ايه، واتعلم من تجربته وتجربه كل المسلمين قبل كده، ولو لقيت اختراع في الدنيا حصل كويس برضه ابص فيه. زي ما سيدنا عمر جاب نظام التوهين وكان نظام فارسي. فاذا ده الاساس، انه بيحصل اجتهاد من عالم السياسه المسلم في ضوء القواعد الكليه وفي ضوء الواقع وفي ضوء تجارب المسلمين السابقه وفي ضوء التجارب في البشر. لو جه المجتهد ده وقال لي ده انتوا بلد ما يعلم بها الا ربنا والحل الوحيد معاكم حاكم مستبد عالم، اجتهاده كان كده. لانه هو لما يجتهد، احنا نعمل جمهوريه برلمانيه ولا رئاسيه، ولا نعمل مجلس شعب واحد ولا شورى، ونعمل مجالس محليه ولا ما نعملش، نعمل مستوى، كل دي تفاصيل قبل للتفكير، وهو من حقه يجتهد ويقول ده او ده او ده او ده، المهم ما تعارضش مع القواعد الكليه. فلو جه قال لي ما يصلحش معاكم غير حاكم مستبد عادل، نقول له افتح الله بيننا وبينك ما ينفعش. لأن القاعدة وأمرهم شورى، فما ينفعش تقول لي إيه واحد مستبد حتى لو كان عادل. لأن الأصل في إدارة الأمور وفقا لقاعدة الشورى إن كل آليات صناعة القرار تعتمد الشورى. ما ينفعش إنها تبقى قايمة على الاستبداد ولا على السمع والمطلق والسمع والطاعة بدون شورى، ما ينفعش. لو جه واحد متاثر بتجربه الروس او الفكر الماركسي وقال والله ده عندهم طريقه جميله في الحكم ان هم بيقولوا العمال والفلاحين هم اللي يحكموا، وجايز يكون عندهم بعض الحق لان دول المنتجين، فاحنا عايزين نميز الناس اللي بتنتج ان هي اللي تدير. فنقول له برضه ما ينفعش الكلام ده معانا، لانه قالوا امرهم شورى، ما خصصش الموضوع بالعمال والفلاحين، ده هم عايده على الشعب كله، على الامه كلها. انا عايز اوصل ايه يا اخوانا من الامثله دي؟ ان مساله المرجعيه مش كلام نظري، مش كلام مش كلام عاطفي، ده مساله عايزه علمائنا المسلمين بتوع السياسه والشرع يقعدوا ويحطوا لنا يقولوا النظام المناسب لكم في المرحله دي كذا، وجايز يقولوا لنا نظام او اثنين او ثلاثه فنختار. مثلا مثل تاني، البشر لما كتروا بداوا ينظموا حياتهم اختلفوا في موضوع كبير جدا، ان لما ننظم حياتنا ننتصر لمصلحة الفرد ولا مصلحة المجموع؟ يعني احنا موجودين في قرية وبنبني بيوت وفي حتة عالية، فجي خيرت قال انا عايز الحتة العالية دي عشان الهواء. في نفس الوقت مصلحة المجموع او اهل القرية كلها انه المكان العالي ده يبقى القلعة للدفاع عن القرية لو تعرضت لهجوم. فاحنا هنسمع كلام مين؟ هنحقق مصلحة الجماعة ولا مصلحة الفرد؟ طول الحياة الناس جلبت في الإجابة على السؤال ده من غير المسلمين يعني، واتقسموا الفريقين. فريق قال ننتصر للفرد. فريق قال ننتصر للفرد، ده اللي هو الاتجاه الرأسمالي بكل مدارسه. دعه يعمل دعه يمر، ده يقول لما تتعارض مصلحة الفرد مع المجتمع يبقى ننتصر لمصلحة الفرد. الجماعة الاشتراكيين بكل مدارسهم والشيوعيين قالوا ننتصر لمصلحة الجماعة مش للفرد. ولذلك في الاتحاد السوفيتي كانت ممنوعة الملكية الفردية، مفيش ملكية خاصة، وفي يوغوسلافيا وفي الدول دي لغاية ما انهار النظام الاشتراكي او النظام الشيوعي. الإسلام بيجاوب على السؤال بطريقة مختلفة، بيقول هيوازن بين مصلحة الفرد ومصلحة المجتمع، فهو أحيانا ينتصر للفرد وأحيانا ينتصر للمجتمع. فلما اجي انظم حياتي ما اقدرش اخد النموذج الراسمالي ولا اخد النظام الاشتراكي، لان انا عندي نظام جديد. ولذلك بعض المفكرين المسلمين لما قرأوا لقوا الاسلام بيحافظ على الحريه الخاصه جدا قالوا ده الاسلام الراسمالي. وبعضهم لما لقوا الاسلام بيحترم الجماعه جدا ومصلحه المجتمع قالوا ده الاسلام اشتراكي. والاثنين اخطاوا،
لأنه الإسلام لا رأسمالي ولا اشتراكي، الإسلام إسلام. لما يجي النهارده اللي بيخطط للدولة بيرتب نظام الرقابة داخل المجتمع، مين المسؤول عن تنفيذ القوانين؟ مين المسؤول عن المحافظة على الحقوق؟ الرأسمالية بتقول الحكومة، أجهزتها وقضاها هم دول المسؤولين عن الرقابة وعن تنفيذ كل شيء. الفكر الاشتراكي قال لا، الحكومة ومعاها الحزب، عمم المسألة شوية. الإسلام ما بيقولش كده، بيقول الحكومة والشعب كله مش الحزب، لأنه بيأمر الأمة كلها بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وإن أي واحد هيلاقي حاجة غلط لازم يصحح الغلط ده، يا بإيده يا بلسانه يا بقلبه. ومش كده وبس، مش الشعب كله، ده قال كمان المواطن مراقب اللي بيراقب نفسه، لأنه ربطه بربنا سبحانه وتعالى ورباه على إن ربنا بيشوفه وبيسمعه وبيراه، وبالتالي ده نوع من الرقابة الداخلية موجودة جواه. يبقى لما أجي أنا بخطط لدولة وبرتب نظام الرقابة فأنا وضعي مختلف عن الرأسمالية وعن الاشتراكية. أنا بدي الأمثلة دي كلها عشان أوصل لحضراتكم معنى مهم جدا، إن لما بنقول بناء نهضة الأمة على أساس المرجعية الإسلامية، فالمرجعية الإسلامية منهج حقيقي لتنظيم أمور الحياة. في مسائل معروفة محددة حجمها قليل بغض النظر عن أهميتها، والموضوعات اللي هي خاصة بالنظام الاقتصادي والسياسي والاجتماعي والعسكري وكل ده قواعد كلية وبعض التفاصيل وعايزة درجة كبيرة جدا من درجات الاجتهاد. يبقى لازم انا ابقى فاهم يعني ايه مرجعيه اسلاميه، وان مطلوب مننا جهد في المرحله الجايه، لان احنا فيما مضى ما عملناش الانظمه دي، فعايزين نجتهد ونحط الانظمه في المجالات المختلفه. مساله مش بسهوله الكلمه. يبقى المرجعيه يا اخواننا مساله منهجيه مؤثره في كل ما يتعلق بتنظيم امور حياتنا وبناء المجالات المختلفه في الاقتصاد او السياسه او الاجتماع، وليست عنوانا عاطفيا او كلاما انشائيا او كلاما عاما لا ما فيش تحت تفاصيل، لا ده تحت شغل كتير جدا هيتعمل. المقدمه الثالثه هي مقدمه تاريخيه. احنا الوقت اتكلمنا عن الثابت في منهج جماعه الاخوان المسلمين، وبعد شويه نتكلم عن المتغير، واتكلمنا عن معنى المرجعيه الاسلاميه ومتطلباتها بالنسبه لنا. المقدمه الثالثه قبل ما نتكلم عن التطوير نفسه مقدمة تاريخية. إخوان المسلمين كانوا موجودين لغاية 54، ثم تعرضوا لمحنة كبيرة في عهد عبد الناصر وسجن معظمهم، ومن بقي منهم في خارج السجون كان وجوده غير ظاهر. واستمرت هذه المسألة عدة سنوات، وتكررت المحنة مرة ثانية كما تعلمون في 65، ومحاولة تنظيم 65 أو قضية 65 كانت من حيث العدد مش كبيرة، ومن حيث إحساس الشارع المصري بها ما كانش كبير إلا بعد الإعلان عنها وتشويه صورتهم من قبل جماعة عبد الناصر. فنستطيع القول إجمالا أن الإخوان غيبوا عن الواقع عن الشارع المصري حوالي 20 سنة تقريبا. ده ما يمنعش أن كان بعض الأفراد، واحد دخل الجماعة الشرعية واشتغل، واحد زي الدكتور جابر الحاج الله يرحمه في الزقازيق دخل انصار السنه واشتغل، يعني كان في افراد. انما احنا نتحدث عن الاخوان كجماعه، كهيكل، كمنهج، كرؤيه لم تكن موجوده في الشارع المصري. كانت مجموعه موجوده في السجون والكتب موجوده والمنهج محفوظ، وصمدوا الاخوان في السجون بدرجه كبيره جدا. انما على مستوى المجتمع المشروع مش موجود، مش مطروح. وعبد الناصر سوق لمشروعه الجديد النصيري بطريقه كبيره جدا جدا جدا، وعمل على تشويه مشروع الاخوان المسلمين في الوقت نفسه بدرجه كبيره جدا جدا، الى ان اتت نكسه 67 وبدا عبد الناصر انتهى سياسيا، ثم مات بعد ذلك في سنه 70، وبدا يبقى فيه صحوه اسلاميه. وفي النصف الاول من السبعينات بدأ خروج الإخوان من السجون بالتدريج. الجزء الأكبر منهم يمكن خرج في 74 وثم 75 كانت نهاية المرحلة. لو الإخوان كانوا اتسجنوا سنة أو اتنين بس، واتسجن منهم 20-30% والباقي موجود، وبعد سنة أو اتنين طلعوا، حتى لو كانت الجماعة أو التنظيم توقف أو اتجمد كان سهل إعادة الهيكل والتنظيم بسرعة. إنما 20 سنة معناها فترة طويلة. الهيكل ما بقاش موجود في الشارع، كان في السجن مكتب إرشاد ومجموعات من الإخوان،
انما بره في المجتمع ما كانش الهيكل ده موجود، فما نقدرش نقول الجماعه كانت موجوده بهياكلها بدرجه كبيره.